الا حبيتي ديري طارت دانيفرسير وديري لها حشو يكون بنين ومميز وهايل في المذاق، ما عليك غير تتبعي هذه الطريقه. هنا عندي 200 غرام تاع كريم شانتي. هنا انا عندي بودرة شانتي نطلعتها مع 200 مليلتر تاع ماء بارد، تقدري ديري ماء بارد ولا حليب بارد. هنا بعد ما تطلع معايا راح نخليها على جنب ونروح ندوب شوكولا تاني نسحقو 200 غرام تاع شوكولا. لك الاختيار ديريها شوكولا سوداء ولا شوكولا بالحليب. انا درت شوكولا سوداء. وشوفوا هنا تقدروا تانيك تستعملوا اللي ما يحبش الحلاوه باسكو بودره شونتي تجي حلوه، اللي ما يحبش الحلاوه يقدر يستعمل كريمه الخفق، كريمه سائله تاع الحلويات تكون 35% ماده دسمه. هنا بعد ما ذوبت هذيك الشوكولا خليتها تبرد شويه، ما تكونش سخونه مباشره نروح نفرغوها على شونتي، تبرد شويه يعني تولي بخاسك بارده بصح ماشي تجمد. ونخلطوها على هذيك الشوكولا سواء بالملعقه سواء بالخلاط الكهربائي. انا وشي هنا الخطا اللي درته اني درت هذيك البودره شونتي بالاناء تاعها في الثلاجه، تسمى الاناء دا هذيك البروده، وكي هذيك الشوكولا قاست لي هذاك الاناء زعما حسيت شويه تكتلات. هنا ننصحكم نتوما هذا الخطا اللي درته انا نتوما ما ديروش، زعما الا درتوها تبرد بدلوا هذاك الاناء وديروا هذيك الشوكولا، ولا من الاحسن تخلوها بك في درجه حراره المطبخ عادي. هذيك بودره هذيك كريم شانتي اللي طلعتوها، وهنا تتحصلوا على كريمه هايله بنه في المذاق. وهذه راهي وصفه تاع لي شيف راني جبتها لكم من عند لي شيف اللي يخدموا لي باتيسري. هنا طبعا الحشو اختياري، تملسيها ديري غير شويه ولا ديريها هكا في لادوي. في الاخير ما بقى لي غير نقول لكم نتمنى ان شاء الله تجربوها وتنجح معكم، صراحه هايله هايله هايله. بالنسبه لي اول خطره يشوف قناتي ماذا بيا تدعموني بالاشتراك نتاعكم وتفعلوا الجرس باش يلحقكم كلام جديد والوصفات اللي نحطهم يلحقكم في الوقت. وتاني ما تنساوش تخلوا لي تعليق شباب وديروا لي جيم هذا الفيديو باش يلحق الفيديو هذا الاكبر عدد من المتتبعين والمتتبعات. دمتم في رعايه الله وحفظه. سلام.